السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم رجب تك. النهاردة هشرح ازاي تجيب الأصوات اللي بتتعمل في الفيديوهات، فيديوهات كوميدية أو في أي فيديوهات أو أصوات حيوانات أو أي حاجة أنت تتخيلها في حياتك. طبعا في حاجات كمان هقولها. الموقع ده موقع الفيديوهات الكوميدية وكله والأصوات الحيوانات كله. الموقع التاني ده برضك هشرحه، ده موقع للأيموشن جرافيك. ايه هو الايموشن جرافيك ده؟ اللي هو الاعلانات الدعائية، زي مثلا بتظهر حاجات وقت بيلف. دي بتاعت الايموشن جرافيك، اللي هي اعلان دعائي للموقع بتاعك او او اعلان دعائي لشركة وهكذا. طبعا هشرح الموقع الاول. طبعا الموقعين مدفوعين وفيهم حاجات مجانية، ده في حاجات مجانية، لكن هعلمكم ازاي تاخدوا الحاجات دي من غير ما تدفعوا اي فلوس. طبعا نجرب الصوت. هنا ميوزك. طبعا ده الوقت بتاع الفيديو، مجرد ما نضغط عليه عفوا نضغط نختار ميوزك من فوق. طبعا في جميع الموسيقى، ومجرد ما نقف على الفيديو هيشتغل. طبعا الحاجات دي معلهاش حقوق طبع ونشر عشان تبقوا فاهمين. الموسيقى التانية نقف عليها بس ونستنى تحمل وهكذا. طبعا في حاجات كتير جدا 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 موسيقى هنا معلهاش حقوق طبعا نشر، وبتنزل هنا بتدوس لود مور المزيد بيحمل وهكذا. نخش بقى على الساوند افكتس، ودي اللي تهمنا. طبعا دي ليها فروع اهي، ليها فروع برضك. كلوكس ساعة والدوج وكلاب وحاجات تانية ومدن وكرتون، حاجات كتير. عفوا على الصوت اللي انتوا سمعتوه. دي طبعا بتتعمل في المونتاج، جميلة جدا. نسمع دي طبعا تعمير سلاح، بتعمر سلاح. طبعا الحاجات دي بتستخدم في الفيديوهات الكوميدية او اي فيديوهات انتوا عاوزينها. بص، ممكن مثلا بتدوسوا على الصوت هكذا وبتدوسوا لو من اضافة، لو انتوا معندكمش الاضافة برضكش بتحملوها من هنا. تمام، هندوس كده بدء تحميل، فتح المجلة ونشوف الصوت اللي احنا حملناه ده ايه. طبعا في طريقة تانية غير الانتر داونلود مانجر. هنفتح بس الصوت نشوفوا ايه. زي ما انتوا سامعين الصوت اللي احنا سمعناه من شوية. حمل عادي. كل اللي عليك انك هنا هتمسحها، وتقف هنا على ميوزك وهتظهر ان شاء الله. لو انتوا عايزين بقى تحملوها من غير الكلام ده كله، بتفتحوا برنامج تصوير صغير جدا. طبعا انا بصور بكنتازي عادي. طبعا بتفتح تصوير ريكورد فيديو، وهنا بنختار سبيكر اللابتوب فقط. تمام، تعمل ريكورد. طبعا البرنامج 1 ميجا ونص، يعني مش هحمل معاكم 5 ثواني. ورابط التحميل بتاعه ان شاء الله، رابط التفعيل بتاعه هنزله قريب. طبعا احنا مثلا عايزين اي صوت
بننزل طبعا كده البرنامج بيسجل. عايزين مثلا الصوت ده، هدوس كلاتر F10 وكده حمل. هندوس على السيف ديسكتوب ورا، ندوس سيف. طبعا احنا هنقص الحتت دي وهنخليها MP3. هنقص من اول ايه الحتة اللي هو بتعمل فيها صوت. يعني هنقص مثلا من اول هنا لحد الاخر، نسيبه ونسيب الحتت اللي فيها صوت وهنخليه MP3 مش فيديو. تمام. يعني من اول مثلا هنا تقصه لحد هنا ببرنامج بقى مونتاج بقى، كامتازيا، اي حاجة. تمام. تمام. او بتحمله من خلال الاضافة اهو، من خلال الاضافة هنا بتفضل واقف شوية على الفيديو وبتظهر الاضافة. تمام. وكل سنة وانتم طيبين، وان شاء الله ننزل حاجات احسن من كده، ونبقى مستمرين ونشرح فيديو الموقع التاني. انا اسف ان انا طولت. هنا برضك في ساوند افكت، هنا ده صوت رعب مثلا. اسف على الصوت اللي سمعتوه. وطبعا برضك الاضافة ظهرت لي هنا، وندوس على ساوند افكت هتلاقي بقى كمية ساوند افكتات هنا رهيبة. بتبدل من الصفحة هنا، هنا عربية. خش على الصفحة التانية وفي حاجات كتير جدا طبعا كلها مجانية. طبعا مش بسمع الأغاني. وهنا بقى دول المجانيين، دي الساوند المجانية اللي انت تقدر تحملها، مجرد بس بتدوس على الاسم بتاعها وتحملها. ده مطار مثلا، ونخش على اير بلان وبتحملها لانها مجانية. وفي مدفوعة وقلتلكوا التحميل ازاي. هنا بتحملها اهي، بتختار اني صيغة ملف، بنختار MP3 وبتحمل هكذا، او بتحملها من اضافة او من برنامج تصوير زي ده الفاست ستون. وكل حاجة نزلها في الديسكريبشن، واي حاجة تطلبها انا موجود وتحت امركم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.